السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله في مقطع جديد لعبة Pummel Party، ومعاي ثلاثة من شباب MC. أول مرة راح ألعب معهم اللعبة هذه، اللعبة مرة رهيبة. طبعا الشباب راح ينزلون مقاطع مختلفة في قنواتهم، احنا بنكون موجودين مع بعض بس ما راح تكون نفس المحتوى هذا، فإذا شفت ألعاب عندهم احنا موجودين فيها فتوقع أنها ألعاب مختلفة تماما عن اللعبة هذه. برضو قنواتهم تحت في ال description. خلونا نبدأ. لا الأزرق والبنفسجي يغيروهم، يتشابهون. أنا ماني بغير أزرق. ما ادري حبكت الالوان والله هاي. العظيم دكتاتوريه والله ترى في صوره جزمه جنب اسمك، ما بتغير لونك، بشوف ايش بتسوي. ابيض كويس. ايه مع انه يشبه الازرق شوي بس يلا. امزح ما يشبه. يلا جاهزين؟ يلا. You guys ready؟ ترى كله game، اضغط كله. اي we will see we will see. اضغط ready يا احمد انت وابو عابد. يا اخوان انا ما عندي اي فكرة عن اللعبة، يعني بالله relax. شوف قبل كل round او لعبه بشرح لك وش المفروض نسوي، تمام؟ سهلة. يلا. طيب ال map الاول انزل لي فيفا. ال map الاول هذا احنا كور، اسمع انتوا بالهياط، احنا كور تتدحرج، اللي يطيح اللي يبقى اخر واحد هو الفايز. يلا WASD بس، WASD keyboard. WA هنا شوف ال control. Fortnite زي تحكم Fortnite يا احمد، نفس Fortnite. يلا ايوه ترى مع الوقت طيب. الكورة حقتك تكبر لو تقعد تتدحرج كثير. انا وين؟ انا أيوة. ذاك الاحمر. انا الابيض. والله يعني انا ملقلق. انا وين؟ من اللي طاح الثاني؟ الثعلب الهطف. ما بقى انا ابو عابد، ابو عابد والله لو ترى لا يا كريه والله ملقلق. انت في امريكا انت عاد. انا مين؟ انت الثعلب اللي فوق. لا ترجع ورا تطيح. okay ملقلق والله. طاح توني اقول لا ترجع ورا. يا الله طيحت نفسي انا. فيرفول انت ايش؟ عبد الرحمن الازرق. لا ملقلق يا عيال والله في lag. لا ما في lag، شوف الارض ابن حلال. لا تصرف طردك بس خلك برا. والله في lag يا اخي. كيف في lag وطردك؟ هو في امريكا ما عنده lag. انا بروح على احمد على طول. امسك. لا تجيني عصفورين بحجر. قاعد العب مع ناس يا اخي استحي وجهي يا اخي. قط علق ال keyboard حقي. شو تعال. طب خشوا في بعض بلا مبزره يعني. هو الكريه ذا ما دفتك اقوى. امسك برا. لا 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 برا بس برا. انا فزت صح؟ انا اللي فزت. كيف فزت انت؟ احمد شو الاخير كالعادة. لا حد ركز على الاخير يا اخوان، ركزوا على الاول. اسمع خلوني اشرح لكم. الحين هذه تذكرون في لعبه قديمة كانت زي كذا، تحط قنبلة، القنبلة تفجر بلوكات جنبك، فحاول تبعد عن البلوكات ذي بس. يلا skip. فهمت احمد؟ فهمت. ال controls A W S D، بس اللي يسوي القنبلة ب space، اللي يحط القنبلة. تمام. لا تحط القنبلة، شوف حطيت القنبلة ترى بتجي سيده، في بعض الاماكن بتجي كذا زي الدائرة. حاول ترى الحين القنبلة تشيل اربعة، فحاول تلف يمين وتحطها. شوف ايوه حلوين. يعلمك وين بينفجر. من الديك الهطل ذا يبغى ينفجر. okay مرة طيبة الحين. يلا okay. بعابد مسوي فرحان. ها فرحان بعابد. ها ليش مت انا؟ امسك بس. لا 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 لا. oh shit. امسك. تعال امسك. يا ويلي القنبلة حقتي تجلد. امسك. لا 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 وخر. اي صاملين شل تعريق يا عيال. لا من ذا اللي ميت هنا؟ احمد شكله. احمد هنا. فيرفول يا المعرق موت. قفل علي. اشوى مسوي معرق. ها تعال. لا انا بقى رب معرق. رب مسوي معرق. ها من القهر. يلا محاولة ثانية. يا اخوان كيف تحطون قنبلة انتم ممكن تمشون؟ space. طب كيف توخر عنها؟ تمشي. احمد تقدر تشبك يد، عندك يد؟ عندك خاصية، الحين عندك خاصية يفجر شيء كثير مو بس مكان واحد. لا لا لا. انت شخصيتك يا احمد وش؟ الثعلب انت الاخضر من الاصفر. ايه. طيب ايش بغيت اقول؟ ما ادري. ابو عابد انت مرة ملقلق ما تقدر تكمل. لا في مكمل بس في تقطيع تكسير. يا اخي غريب. من اللي مات؟ باقي صاملين كلكم يا ويلي. الله يا انا السلام عليكم يا احمد. الله ياخذ الشيطان. من اللي باقي صامل؟ انا. طيب يا بابا طيب. لا كفو اشوى اشوى. كم round؟ من اللي فاز؟ yes، انا اللي فزت. احمد، والله لو ما تلعب زين بنطردك برا. انا بروح، انا بطلع، أنا اسمع، بطلع. اسمع، اسمع. هذه اسمع اللعبة. هذه اللعبة بس تتحرك، لا تنحرق فوق ذا. صح لا عليك. تنحرق، اصبر. تمام. لا تطلع بالانوار يا اي، لا أحمد، تخلي okay؟ النور يجي عليك وبس، spotlight. لا تنحرق بس. كلكم قاعدين توجهوني الان. صراحة انا باك تفوز، يعني قاعدين نحاول نفوزك. WASD بس. الحقنا الحقنا بس. يلا، كل واحد يزبن في انا زاوية. وقف عندي تقطيع. من اللي ملقلقين. احترق ذا؟ بغيت اموت، الشال حقي طلع. من ذا اللي هنا؟ الدجاجة ذا يا عيال صامي. احمد انحرقت. احمد، ترى باقي لك 26 HP تموت احمد برا. يا ساتر. انا ويني؟ انت نسيت مت. انا وين؟ انت مت يا عمي. نسيت أنا وين. يا اخي لا، شيل، عيد اللعبة ذي، عيدها عيدها، والله تسوي ما restart. نقدر نعيد، ما نقدر نعيد، ما ما نقدر. شغل. والله ما نقدر، بغيت اموت. لا لا لا، حرقت، مت انا. Yes، easy يا ابوي، easy. معرق يا ذا الصالح. أحمد عيال الأخير. طبوا عليه. احمد الاخير يا عيال، اعطوه فرصه، تكفون. طيب. Okay، هذه اللعبة يلا، شباب. اتوقع الماوس اللي يطلق لازم الماوس. تطيحهم برا ال map، وال map بس البركان قاعد ياكلك يعني. ال map يصغر، قاعد يصغر يصغر، وحاول تدفهم، تقدر تسوي spam كذا تضغط. حرك الماوس وتسوي aim، واللي يطلق يسار، ال left click. يلا، انا وين؟ انا هذاك. طيب، لا. دفني، what؟ يا عمي، وش ذا اللي يدفني كل شوي؟ امسك، امسك امسك، البركان بينقص. اقعد في النص، خليك، okay. يا كريم، أنا ما دجاجه أعرف. كريم. أيم يا زي الناس، دجاجه يا أحمد، كريم. أيم زي الناس. احمد، ايش هذا ال aim البيض؟ وين aim؟ كيف اصلا؟ بالماوس. بالماوس. ابو عبد، ابو عبد. عليه بالماوس، aim عليه بالماوس، افزع لي إيه. حلو ذي، يا كلب، يا ابو عابد، يا كريم، طلع. انا. يا غبي يا احمد، بالماوس. احمد الثاني، يا احمد الثاني. انا الثاني، ابلع يا فيرفول، انا فوقك يا زبال. طيب، هذه okay، رقص. اسمع. وتوجهني. هذه رقص، هذه رقص، okay، لازم تسوي نفس اللي يقول لك. الزر اللي يطلع اضغطه. عاد الله يعينك، انت تلعب ب keyboard، فما ادري حافظ الازرار ولا لا. انت تلعب ب controller؟ لا، انا keyboard أنا برضه، وين؟ بس أنا اقصد احمد مو أول متعود مرة على ألعب ذي يا ال keyboard. عيال. حتى انا ما قد لعبتها، ما ادري لعبتها مرة اظن. انا وين؟ انا الاحمر فوق، okay، هلا هلا. ايه. هلا، امسك امسك. انا ويني؟ روح. هذا وش سهم؟ اوه، سهم. سهم فوق. ايه. ايه. لا، ضيعت ضيعت. ايه، W. يا ولد، والله ما يمديني اركز. S. يا ليل، يا ساتر. خسر. معرق يا عيال. صوت عالي. لا. بسمع. والله معلق. مرة ال music عاليه. معرق معرق، مو معلق. هي اقول لك مو معرق. يا عمي، شو الرقصة ذي؟ ابغى اشوف رقصنا. طيب كيف؟ يا عيال، عم تركيز، ما حد يسولف. يا اخي، انا غلطت يا اخي. كلنا غلطنا واجد. يا عيال، ترى في بونص، تشوفون الرقم اللي على اليسار؟ هذا البونص. انعاد، يا ويلي. يا ساتر. يا لا. ضيعت. يا رب. ضيعت. انا الاول. واجد. انا الاول. لا، منو ذا اللي فوق؟ انا 4000 يا ابوي. فوق. GG يا عوال، GG. رقاصة. والله ضيعت واجد. رقاصه يقول. اقسم بالله اللي يتكلم عني لا العن شكل الشيطان، والله والله. okay، هذه انا ما اعرف اللعبه، ما قد اسمع. لعبتها. اسمع اسمع، خلوني اشرح لكم. بيقول لك عد كم في مثلا راكون او كم حيوان ما ادري ايش، وتبدا تعد، بعدين تضغط رقم في الاخير، فهمتوا؟ Okay. او كم راكون يشيل فوقه ثعلب، زي كذا، بيعطيك اشياء غريبة. شلون؟ يا اخي، لازم نركز الحين، لازم تركز. جاهزين؟ ما ايه. فهمت ايش كل بشرح لك مرة ثانية. تشوف الحيوانات اللي تمر، بيقول لك مثلا count، شوف فوق مكتوب count tigers riding pandas، يقول احسب كم tiger فوق الباندا، كم واحد بيمر. كذا اشياء لحظه، لازم تركز اشياء كم شيء. عشوائيه. اضغط عدد المرات. بعدين إيه. بال space، space يزيد لك عدد. Okay. مو تضغطها بعدين في الاخير، تضغطها ولا في الاخير؟ اظن اتوقع في الاخير يقول لك count tigers وانت تشوفه. تضغطها، اي تضغطها كل ما مر تضغط. كل ما مر اللي قاله تضغط space. الكلمة اللي تطلع نعد الكلام. إيه، اللي موجود. بالضبط. يلا، يلا. بالضبط، يلا بسم الله، هذه حلوة مره. يا ويلي يا ويلي. طيب بالله. بدون ترجمه يا عيال. okay، raccoons riding moose، يعني راكان. هذا واحد. اسكت. اسمع ال mouse space يا عيال، قلم الحماس. واخر قرنك انت ما اشوف من يا. طيب rabbit riding rabbit. يقلع من الهدوء يا عيال. اسمع space، طق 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 طق. صح صح صح. احمد باقي واحد يا احمد. طيب يلا. باندا. حرقين يا ابوي، كثر الباندا. كم واحد؟ كم ذي؟ okay okay. احمد يا اخي انت اهبل. ليه انا الثاني؟ كيف انا الثاني؟ الاول مكرر. اول مكرر. okay يلا نمشيها ال fearful المرة ذي. okay هذه بس تنحاش. هذه في مدفع يطلق يا احمد. ليش قاعد اشرح؟ احمد ما يتكلم، عصب. لا تتكلم لا تكلمني، اسكت. في مدفع يطلق يرسبن فجأة ويطلق وابعد عنه. ما ابغى اعرف، ما ابغى. يلا يلا ما مشكلة. ما ينط صح؟ انتبهوا ما ينط. اوه لا ما ينط. من اللي انطرد؟ من الازرق fearful. لا رسبن جنبي، قل عم الغش. يا ساتر يا ساتر. يا ويلي وخر عني ابو عابد انت. اي يا ابوي برا. ابو عابد كري لازق جنبي. كويس على الاقل شو اسمه احمد الثالث مو بالرابع المرة دي. يا اخوي لا اسكت. اسمع هذه تبعد، تتحرك بالذي وتبعد عن المقابر بس تطير فوق مدري. تاخذ الدوائر ذي لازم. لازم؟ اي اتوقع عشان تعطيك. اي لازم. يلا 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 عاد هذه لعبه دائما افوز فيها. جرب الحين احمد، جرب تحرك يمين يسار. هذه كريهة، اوصل منطقة هناك خلاص ما عاد اعرف شيء. كلنا نلحق بعض يا عيال. مين حاط قبعته ازرق؟ مو بقبعه ذا، راس الديك ابو عابد. لا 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 والله احمد باقي صامل يا ولد معنا. بغيست ما خذاها. لازم اخذها، لازم اخذها. تتحركون واجد، تتحركون واجد. ها اللي صدم ذا. من اللي باقي صامل معي؟ انا بتضحك وانا بت. من اللي ابو عابد يقلع بليزك موت. وشلون مت والله غش لاق. ابو عابد والله لما تموت. معرق. ايه دخل من الجدار. انت ملقلق يا رجال. ملقلق انت يا شيخ، انت بامريكا. يا اخي خلاص موت. موت. اوه. من اللي يفوز طيب الحين؟ تعادل. يقلع شكله صعب الاخيرة ذيك. استغربت احمد صمل 5 دقائق. يا 5 ثواني. انتم مع بعض المصيبة. طيب هذه سامجه ذي، واحد خايسة مرة. واحد منا يطلق بالكهرب ويجلد ونحن ننحاش. yep يا اخي مو بنا تكفى، مو بنا تكفى. انا يا الله الا. طيب لازم نخلص الوقت صح؟ يا وسخ يا وسخ. باقي 35 ثانية. اصملوا اصملوا. ليه ما يضرب ذا؟ يكسر علينا، يطيح علينا كل شيء. احمد سحلي، احمد حشرنا حشرنا يا احمد. اللي باقي هنا؟ هلا والله بالحلوين. ما يمدي ما يمدي ما يمدي، 15 ثانية ما يمدي. صعبة كريهة ذي. يمدي يمدي يمدي. جابني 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 برا. ها كيف ما مات؟ what؟ انحشروا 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 انحشروا. مع السلامة احمد. باقي عبد الرحمن. ابو عابد ذا يقلع بليزك. كريهة اللعبة ذي والله، مرة كريهة. سامجه سامجه مرة. احمد وينك مختي؟ هذه مرة حلوة، spelling. تجيك كلمة وسوى لها spell، اكتبها. يلا بس روح نقعد عليه. اتوقع تضغط تضغط. okay اساسا press letter. لحظة، في box تقدر تبقس اللي ضدك، و space يضغط الحرف. okay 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 okay. بيكتب لنا الكلمة الحين. يلا لارد. وين ال؟ ماني بقسني يا بزر يا fearful. والله انك بزر. امسك ال A وينه؟ كيف تضغط عنده طيب؟ شو تضغط؟ space space. لا تبقس يا بزرت ويا ما ضيعت انا. وين ال N؟ الله ياخذ ال N يا مبنق. من اللي ضربني الكلب يا اخي؟ الله يا بدر لا تضرب. وش الكلمة؟ نبتن يا اخي. من اللي يا النقت؟ يا عيال بلا بوكس يا اخي بلا. والله العظيم صعبة ذي يا عيال، صعبة. ضيعتوا، لا تتحركوا واجد. يا اخي اللي يبقس بزر. ساتر، انا خسرت بهذه. يا الله قسما بالله العظيم انك طفل. شلون يركز طيب على كل شيء ذا؟ بزر والله. ال S وينه يا شباب؟ ضيعت. الله يلعن حاله، صارت U، كيف تتغير قبل ما يعطيني خبر. وين ال U الكلب؟ U من اللي بقسني يا بزر؟ انا. الله ياخذ. والله يا اني مت ضحك يا اخي. صالح معرق يا اخوان. وين ال P؟ وين راح؟ لا لا تبقس يا كريه. يا اخي اقسم بالله اللي يبقس بزر، والله اللي يبقس بزر. صالح، هو صالح اللي يبقس. حطه فيني والله انه انت والله. اوه هذه صعبة مرة. هذه جنجي، هذه جنجي. هذا بس اقعد اضغط، اقعد اضغط حرفيا. بالضبط. يلا كيف التحكم؟ احمد ساكت شكله ينجد بس slash و space وتنط. اي و space ينقز، slash اللي بالماوس. هذه غريبة ما ادري كيف اصلا بنلعبها الحين. بسرعة. ما ينط، يقولون space ينط. شوف يا اخي انا ما اعرف الالعاب ذي. ضغط احمد، ضغط، حاول تروح عند الناس. يا عيال والله ما امها داعي ذي الحرب. انا ماني قاعد استمتع الان يا عمي، مو قاعد العب، مو قاعد اذبح احد. ايش الكذب هذا؟ دي المرحلة كريهة، المرحلة كريهة. كيف عندك 11 انت يا بزر؟ كذاب. ping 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 والله. وش يا ابوي تلعب فورتنايت انت؟ شلون انا رسم من جديد ولا كيف؟ اي ترسم كل شيء، ترسم لين ينتهي الوقت. علمني يا اخي، انا واقف من اول. احمد ركز يا اخي، يا اخي امشي بال space. الماوس يضرب. وين رحت انا؟ انا ويني؟ هي كل شيء اقوم واموت. معه 15 كل ذا يا ناس، نصاب. ايش نصاب؟ ايش واسطه عندي؟ والله يا اخي مبنك مبنك. يا سلامات يا. لا تصير host انت. ليه تبي انت تبنك؟ okay هذه تجمع مفاتيح، لكن مع الوقت بتتغير المتاهة، تنزل وتطلع. okay هذه حلوة، هذه حلوة، هذه لعبه حظ. اي هذه ما فيها ping، ما فيها شيء، بس ترى فيها تبقيس. تقدر تبقس يجي، تقدر تبقس يدوخ. كل واحد يروح جهة، انا بروح فوق يسار، لا احد يقرب مني. امسك ابو عابد. والله انك السالفة ليش كذا انا دخت فجاة؟ لان انا بقست. اي اذا احد بقسك. اي وش ما بزر، انا بعيد من ذا الارنب اللي عندي هنا. يا عيال ايش هذا حظ صالح؟ ايش حظي انا؟ وش سويت؟ شفت قفل في وجهي والله. والله صالح معرق يا اخوان. يا عيال ارحموني والله العظيم. انا اقول سكر علي والله. يا عمي انا ما في ولا key خلاص بقى. ها شوف ابو عابد، اي هذا معرق، شوف كم عنده 36 مدري 39. يا عمي احمد شوك قاعد احمد 32 let's go. يا اخوي لا تلمسني يا اخي. شوف كيف قفل علي. خلصت المفاتيح. وخر انت. خلصت. والله لا بقس، تعال والله لا تبقس مين وين المفاتيح؟ ما عاد بقي شيء. ابو عابد 43 يا معفن. دوروا لي. لا ما عاد بقي شيء. nice. yay حتى يوم افلح اجيب الثالث. اوه هذه مرة رهيبة، هذه tag يا اخي، tag bomb. يكون معك قنبلة، تروح عند اللي ضدك تضربه، تلصق فيه القنبلة وتنفجر، فهمت؟ شوف الحركة الذكية انك حاول تمسك القنبلة معك لين تبدا تنفجر، بعدين تضربه، لانك اذا اعطيت القنبلة بيجيه زي stun كذا شوي. okay. وترى تقدر تطلع فوق الحاويات ذي، فاذا تقدر انحش هناك. مع مين القنبلة؟ تكفى مو معي. مع من؟ مع من؟ منو ذا؟ ابو عابد. لا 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 تعال تعال تعال. لا تجينا يا اخوي لا. بسرعة بسرعة احمد. هجل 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 هجل. اوه ما يمديني اطلع من هنا. لا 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 ليه هنا يا احمد؟ اي فيرفل وين زابن؟ لا كنت ترميها عليه كذا. احمد الحقه، احمد الحقه. احمد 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 ابقسه، قرب قرب، خذ وقت خذ وقت، يمديك يمديك، باقي باقي، قاعد انحسر انحسر انحسر، صكه صكه. انا ولا هو؟ هو اللي مات. انت اللي مت قصدي. لا لا اي تجالد انت. ما ضربتني، ما ضربتني يا تعال. احمد يا بزر. احشر احشر، ترى هنا dead end. لا لا لا، فيرفول يا بزر. وين راح اصلا؟ ما ينشاف، يقلب ما لي. ادري، الظاهر اني ضربته، الظاهر اني ضربته. اي ضربته ضربته. لا لا لا، فيرفول فيرفول. حشرك غبي انت، لا تروح المكان ذا. RIP يا عمي، RIP RIP. يلا معك فيرفول، طلع لي شلون الحين. ارجع؟ يلا بنزلك بنزلك. ارجع هنا اولي بعدين نط. طاح طاح طاح، الحق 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 يا بزر. ترى بطيء بطيء، يمديك تلحق، يمديك يمديك يمديك. لا توقف لا توقف لا توقف. الله لا جننك. نشبت نشبت. حافظ المبات ذا يعني. وين والله لعبت يمكن مرتين ذا يا بس. اخي الله، شلون رقى فوق؟ من الداوس ذا على اليسار يا ابن الحلال. ما يرقى. ايش دعوه؟ احمد الرابع. هذه زي السباق يا جماعة. اي هذه سباق ما فيها تخريب ولا شيء. يلا احمد، يلا ورنا شطارتك. يلا انا هايط، انا قلت شيء. بس اسمع، ترى الجليد احيانا ينزل ويطلع. ف ما تخطون انتم. الله ياخذك يا ابو عبد. القم. الله ياخذ. اسمع صوت الجليد مزعج. منو ذا اللي ورايا؟ اوه parkour parkour. لا لا فيكم يا عيال. لا لا يا ربي يا حبيبي. من الاول ابو عابد. بسم الله. يقول شكله فيرفول داعس. هذه تطيح صح؟ لا والله اللي في النص بس تطيح. لا تدف. لا. فيك تنط كذا على الجنب انت. لا طحت. لا رجعوني. yes yes، انا الاول. قربت. من اللي وراي ذا؟ يقول شكلك كيف انت سريع كذا؟ من الدجاجة، راس الدجاجة ابو عابد انت. طيح طيح صح. ان شاء الله ما اطيح، ان شاء الله. يسار يسار. وخر عني بس. Let's go let's go. GG. ها شلت الزر معي. شلت الزر معي. كيف محظوظ؟ هذه ركض، ما في حظ، وين الحظ؟ زلقت في اخر شيء والله. طيب بروح اجيب احمد. انا محظوظ ولا انت تعيس؟ كنت بروح اجيب احمد مرة وبجي. عنك. بجيب احمد وبجي. يلا خلينا نرجع كلنا. يلا احمد جينا. لا ضيع الطريق احمد شكل. احمد وينك؟ احمد فصل الظاهر. انا هنا. وينك؟ انت ال game. انا معلق. احمد احمد شو المستوى ذا؟ والله لا اجيك والله. احمد خلينا نلعب فيفا، ايش رايك؟ هذه ما اعرفها. يا الله، هذه لعبه زي الريتم اللي كذا. ما اعرفها والله، ما قد شفتها ما اعرف اللعبة يا اخي، ما اعرف الموقف. حتى انا ما اعرف لها والله. كان شبكت يد يا احمد. كذاب كذاب، انت حرقت. والله اللعبة ذي ما اعرفها، ما اتذكر اني قد لعبتها. سوق امها والله، لاعب اللعبة يا اخي غش هذه والله ما لعبتها يا بالحلال. اللي يطلق space. طيب كيف اوجه؟ شوف مت what. انا وين؟ انا مت، انا ما يمديني. Respawn. تعال امسك. يا ليل الليل المعرقين ذولا يا عيال، ا respawn اموت. ها شوف احمد، شوف جلدنا. ها ذبحني وانا توني respawn ت يا بزر. يا الله. ها واحد ذابحني ونام. يا عيال طيب وين النقاط؟ اوه شوف النقاط فوق على اليسار. انا صفر، انا اثنين. لا اللعبة خايسة الزبدة، لعبة انا استسلم. اللعبة ذي ما هي بلي. بس خلنا نخرب شوي، خلنا نخرب على احمد شوي بس. احمد مسكين يا اخوي. خلاص يا اخوي خلاص، انت وياه خلاص خلاص. والله لعبة بيض. من فاز؟ لعبة اقول لي انا احمد وابو عابد. الله يلعنها. حتى وهم تعادل ما يفوز. انا وياك يا اخي يا ابو عابد متعادلين متعادلين زي بعض كلنا الاول. ليه عادونا نفس اللعبة؟ لا خلاص صالح. يلا هذا اما خلصت صالح. انا الاول. دقيقة دقيقة، آخر واحد بينسجن. أحمد مسجون، تعالوا نجلده في السجن، تعالوا. شوفوا على اليمين هنا محبوس، بس تعال لكموه. لكمت منه. امسك. أحمد ما أقدر ألكمك، الكمني يا أحمد تقدر. يعني هذه كذا يعني. GG GG يا أحمد، الفوز لي، يعطيكم العافية. المهم يا شباب هذا اللي كان عندنا اليوم، لا تنسوا تحطوا like، تشتركوا في القناة، تفعلوا جرس التنبيهات. السلام عليكم.